صباحكم برباحكم وكل خير في مراحكم. صباح الخير عليكم خواتاتي، صباح النور والسرور. نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار شباب، جو ربيعي، جو مشمس، نهار تاع ménage هذا. اليوم كي نضت حليت الطاقة ولقيت الجو شباب كيما هكا، عمدت ندير ménage وقلت نتقاسم مع خواتاتي بان نتوما تاني نحفزكم ونعطيكم طاقة ايجابية تنوضوا لصويلحاتكم. surtout que سيدنا رمضان راه على الابواب، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والعافية. وحنا دائما العائلات الجزائرية متعودين من مواتنا وجداتنا، متعلمين نستقبلوا سيدنا رمضان بالتخمال وبالنقاوه وبالنظافه. مهما تكون دارك نقية وتكوني مخملتها، الا انك ديري داك le ménage تاع رمضان، هكا تربينا الله غالب. اليوم عمدت نغسل هذا ال tapis، بانت لي راه شوية موسخ، قلت نغسله غير هنايا في الداخل راني نغسل فيه. ما عنديش حوش، ما عنديش داري مع ما كان لا حوش لا والو، البالكون صغير، غير هنايا باسينتي ورغوتي وبروسي والى الامام. من جهة نستقبلوا سيدنا رمضان بالنقاوه وبالنظافه ونحسوا ببنه رمضان، ومن جهة واحدة اخرى كي نكونوا قارعين على رواحنا هاد le grand ménage وكل شيء نقي، فراشنا نقي، يزورنا نقيين، صوالحنا نقيين، في رمضان تتفرغي للعبادة، تولي غير طيبي فطورك والوقت تغتنميه في قراءة القرآن والذكر والدعاء. ما تقعديش غير في ال ménage، تولي تخدمي حاجة خفيفة، ديري فطورك وتتفرغي للعبادات. إن شاء الله ربي يقدرنا وربي يتقبل منا ومنكم الصيام والقيامة وصالح الأعمال، وإن شاء الله يا ربي يدخل علينا سيدنا رمضان بالخير وبالصحة والهنا وبالرزق وباش ما تمنيتو. وخواتاتي اللي راكم داخلين عندي لاول مرة، نقول لكم مرحبا بكم، وان شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع. برك ما تنسوش الاشتراك وفعلوا الجرس باش تتوصلوا بجديد الفيديوهات. وكي تتفرجوا شوية من la vidéo ما تنسوليش ال j'aime، الله يحفظكم، وكثروا لي التعليقات، علقوا قد ما تنجموا باش تطلع القناة، قناة قناتكم، وتطلعها انا وياكم. وحدي ما نقدر ندير والو بلا بكم. نتمنى نلقى الدعم من عند خواتاتي وتعاونوني. الحمد لله كملت الغسيل تاع ال tapis تاعي وروليته وخليته يقطر باش ننشره. راكم تعرفوا كي يكون tapis مشمخ يكون رافد الماء يجيني ثقيل ما نقدش نرفده. روليته وخليته يقطر. وهنايا قلت نفوت ثاني هذا le petit tapis اللي كنت دايرته في ال chambre تاع ولادي. هذا صغير درته في البالكون، ما يديش مساحة كبيرة، نقد نغسله غير في البالكون. تحمست كي شفت نهار شباب والما كاين ما شاء الله، تحمست للنظافه وللغسيل. ما كاش كيما الترتيب والنقاوه، تحسي بطاقة ايجابية، تحسي ال moral طلع لك، تحسي براحة نفسية. هذا هو، رانا واقفين مع ديارنا ودايرين مجهودنا على حسابنا وعلى حساب اللي نجمو. الوحدة ما لازمش تسمح في الشغل وتخلي الخدمة تتراكم عليها. نديروا جدول تنظيف ونديروا برنامج نسطروه، كل واحدة على حساب وقتها وعلى حساب ظروفها. مهم ما تسمحيش، كل يوم ديري حاجة، كل يوم ديري حاجة، خير من ما كان والو. واللي لا غالب عليها راها مريضه ولا الله يشافيها. كملت الغسيل تاع les tapis تاوعي، لقيت مازال الحال، راهي هنايا 10. رحت الكوزينة وجدت فطور ولادي، درت حاجة خفيفة. نهار ال ménage دائما ما نكلفش على روحي، ندير غير حاجة خفيفة. درت plat تاع كاران دخلته في ال four. وهنايا كي قلت مازال الحال، قلت ننفخ هاد la couverture، راه الحال شباب وشميسه تنشف لي، ينشف الفراش غاية. درتها في la baignoire كيما راكم تشوفوا، راني نغسل فيها. انا les couvertures تاوعي ماهمش موسخين parce que ما نغسلهم بزاف، نغسلهم constamment، ما نغفلش عليهم. même في المشتى نغسل، تقريبا عندي كل شهر شهر ونص نغسل les couvertures تاوعي، ما نبغيش يقعدوا حتى للصيف. نبدل كل خطره، نبدل les couvertures ونغسل. اذا عجبكم خواتاتي هذا النوع من les vidéos تاع التنظيف والروتينات والفيديوهات التحفيزيه، ما عليكم غير تخلوا لي في التعاليق، وانا اذا لقيت تفاعل في هذا التفاعل مع هذا النوع تاع les vidéos راح نولي نكثر لكم منهم. وهكا فوت نهاري ménage ونقاوه، والله يقدرنا ان شاء الله. بعد ما نكمل راح ندي دوش، نفطر وندير قيلولة، نريح شوية. وصلت لنهاية الفيديو تاعي نهار اليوم. اذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالاعجابات والتعليقات، وبارطاجوا الفيديو مع العائلة والاصدقاء باش تاني هما يتحفزوا، تاني هما ينوضوا للتنظيف تاعهم. الله يقدرنا ويقدركم، وان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والعافية. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحكم، والى الملتقى في فيديوهات اخرى ان شاء الله.